السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا ليبيزود اولا في هذه لا سيري ديال لا فيسكاليتي لي تريتمون اي لابريسياسيون دي شارج فيسكال. هادو لي زوتر شارج ديكسبلوطاسيون، يعني اوتر كو لي زيكسبلوطاسيون ديجا سا نورمال، يعني داكشي اللي عادي لي ليكسبلوطاسيون دون مانيير ديريكت. هادو سون لي ليكسبلوطاسيون مي دون مانيير انديريكت. منهم اول حاجه هو لو لوي، يعني كنكري واحد المغازا ولا واحد اللوكال ولا بزاف ديال لي لوكال نقدر نكري. دونك فوالا sont déductibles, mais toujours je cherche بالنسبه لي loyer le principe ou la condition de rattachement à l'exercice. يعني مثلا عندي هنايا décaissement de 3 mois 11 12 1 3000 درهم. دونك شنو هو لا بارتي déductible؟ هي هاد لي 2 mois، يعني 1 sur 3 fois 3000 يعطيني 1000 à réintégrer. donc non déductible, non rattaché à l'exercice. يعني هاد لو برينسيپ كيولي دو باز ما كنبقاش نتلف فيه. charge d'entretien, voilà les charges d'entretien خصني نرد البال، خاص تكون هاد لي charges d'entretien pour la mise en état d'utilisation. يعني مثلا خسرت لي واحد لا فواتور كنردها بنفس كيف ما كانت، كيف ما كنقولوا، ما كنزيدها ما كنقصها، كنصاوب لها كنعاود نخدمها، يعني خصها غير تمشي. هذا هو لوبجيكتيف، هادي ديدكتيبل. مي ولكن الا كانت يعني لو كونترير بور بوت، يعني de innovation ou l'augmentation ou pour augmentation de la valeur d'origine ou la durée de vie تعتبر non déductible. علاش؟ لانه كتولي كتطلع لا فالور ديال لو بيان ديالي. غنشوفوا فيها ان اكزومبل من بعد. فخي d'annonce et de publicité déductible، يعني دو publicité ماشي لي كادو publicitaire déductible sans limite كما كتعرفوا لي كادو غنشوفوهم. لي فورماسيون بروفيسيونيل déductible، transport et déplacement déductible. ولكن دائما انا الحاجه اللي كان هادو باش يكونوا déductible ديما غاتاشمون à l'exercice et à la gestion. يعني جوج الحوايج خصو يكونوا راتاشي، ماشي ديديكتيبل لكل شيء. ديديكتيبل الا كانوا غاتاشي ليكزيرسيس وغاتاشي لا جيستيون دو لونتربريز. كاينه اوتر مثلا فخي دو ديبلاسمون ميسيون مثلا، ولا هذا حتى هي دائما خصها تكون غاتاشي على ليكزيرسيس اي غاتاشي على لا جيستيون ديديكتيبل مي اون تي تي سي. علاش؟ لان لا تيفيا نون ريكوبيرابل. يعني بالنسبه لك فاش كتكون لا تيفيا نون ريكوبيرابل خاصني ندير لا ديدكسيون، خاصني ندير لا ديدكسيون اون تي تي سي. يعني حتى لا تيفيا نون ريكوبيرابل خاصها تكون اديدوير. فوالا غادي نشوفوا ان اكزومبل بالنسبه لي فخي بالنسبه لي شارج دونتروتيان. نشوفوا دوز اكزومبل. اكزومبل غيبين لينا باغ اكزومبل عندي entretien et réparation pour but pour la mise en état de service, pour la mise en état d'utilisation. D'utilisation مثلا 3000 درهم ديدكتيبل. قلنا pour la mise en état d'utilisation او la mise en état normal يعني عاديه. en contraire الا كانت la même entretien réparation pour but مثلا نعطيكم entretien réparation d'un matériel de transport totalement amorti. ياك درنا هاد لا ريباراسيون pour but d'augmenter leur durée de vie. هذا شنو كتولي تعتبر؟ علاش قالك انك ماشي بور لا ميزون ايطا دو سيرفيس. دونك فوالا قالك توتالمون امورتي، يعني لا فالور كونطابل شحال كتساوي؟ زيرو. دابا انا ملي غندير لي واحد غنطلع لي القيمه ديال لا ديوري دو في، اوتوماتيكمون لا فالور غتولي طالعه، لا فالور كونطابل غتولي بلوس 100 ولا 120. يعني شنو كيختلف ليا مع لو برينسيپ سو ترادو باغ اون ديمينيسيون
يعني باش يكون utile خصو se traduire par une diminution de l'actif de bilan. دونك هنا كي augmenter l'actif de bilan دونك non déductible. فوالا كنتمنى تكون هاد لا فيديو حتى هي فاتكم. يعني غنبقاو غادي في اون سيري دي فيديو 5 6 مينوت 2 3 على حساب شاك برينسيپ شحال كياخذ منا. نتمنى تكونوا استفدتوا، اي مرحبا بكم معنا في لي باج وفي لي ريزو سوسيو ديالنا.